هي بسبب التدمير مال الجهاز المناعي. ممكن يجي اصابات انفلونزا متكرره، ممكن يجي نشله متكرره، ممكن يجينا طفح جلدي، طفح جلدي بالدار مدار الاذن، بالفم، تحت الجلد، بالمناطق التناسلية الى اخره.